بارك الله فيك بارك الله فيك يا سيدي الكريم والله يطول بعمرك ونحن جاهزين لأي تضحية لأي استشهاد في سبيل هالوطن هالوطن غالي نحن لا نقاتل ولا نحارب دين من الأديان ولا طائفة نحن نحارب عن هذا الوطن عن هذا البلد العزيز الغالي على قلوبنا جميعا نحن نحارب لهالوطن من أجل هالوطن لا من أجل فلان ولا طائفة ولا طائفة ولا نحن من أجل هذا الوطن نضحي بدمنا وأولادنا وأرواحنا فداء هالوطن مو فداء حدا ولا فداء طائفي ولا فداء مسؤول ولا فداء هالوطن الوطن غالي والوطن عزيز نعم نحن عند حصن ظنك يا سيدي الكريم وسنبقى كذلك الله يطول بعمرك نعم نعم الإسلام وقبل المسيحية كنا هنا في هذه الأرض أبناء أب وأم واحدة نعم جاء الدين شرفنا ولما جاء الحب للآل والأصحاب كرمنا فنحن أمة نحمل الحب في القلوب وهم يحملون الكرب فإن شاء الله كرههم يقتلهم وحقدهم يقتلهم إن شاء الله إن شاء الله وحبنا لبعضنا يسمو بنا في الأرض وفي السماء إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله عظم الله أجرك طول الله عمرك والله يا الله يا الله يا الله يديمك يديمك عراسنا يا شيخنا وأبائنا وأخينا الله يطول بعمرك بارك الله فيك بارك نحن نقبل أيديك نحن جاهزين لها الوطن لا عن أي شخص ولا عن أي مذهب ولا طائفة الوطن غالي والوطن بده تضحية كثير عليك السلام الله يديمك للبلد يا سيدنا الله يديمك فوق راسنا عليك السلام ورحمة الله عليك السلام